السلام عليكم يا دكتورة رحمة. أنا النهاردة عملت تحليل صورة دم كاملة بس مش عارف عندي ايه، ممكن حضرتك تشوفهولي؟ أهلا أهلا يا عم عثمان. طبعا اتفضل 5 دقايق بس وهرجع لك. ها بقى يا دكتورة رحمة، أنا عايزة أعرف ازاي أقرأ تحليل صورة الدم الكاملة، ممكن حضرتك تقوليلي؟ طبعا يا حبيبتي، تعالي بقى ما اقولك. احنا عندنا يا ستي ده اسمه تحليل صورة الدم الكاملة او الكومبليت بلاد كاونت. ده بيقيس لي شوية حاجات كده عشان يعرف اذا كان في حساسية ولا في نزيف ولا في اي عدوى ولا في حتى فقر دم زي ما انت متعودة او عارفة حتى من وانت صغيرة من غير ما تكوني دكتورة. ايه بقى الحاجات اللي تبقى موجودة في الكومبليت بلاد كاونت دي؟ اول حاجة عندنا هي انه بيقيس لي الهيموجلوبين اللي هو بيبقى اختصاره موجود في التحليل الاتش بي. تاني حاجه بيشوفها لي التوتال ريد بلاد سيلز اللي هي بتبقى موجوده ار بي سي اس، وكمان بيشوف الوايت بلاد سيلز، وكمان بيشوف البليتلتس كاونت اللي هي الصفائح الدمويه، وبيشوف كمان حاجه اسمها المين سيل فوليوم او الام سي في بتبقى موجود كده في التحليل. وكمان عندنا حاجه اسمها الهيماتوكريت او الاتش سي تي، ده كمان بيبقى موجود اختصار. يعني ايه كل الحاجات دي؟ وطبعا زي ما انت عارفه ان كل حاجه بيبقى ليها نورمال فاليو، حاجه زادت او نقصت احنا بنقدر نعرف ان في مرض ولا لا. عندنا مثلا خلايا الدم الحمراء الريد بلاد سيلز لو قلت بيبقى ايه السبب؟ تقدري تقولي لي كده، هتفكري معايا وهتجيبيها من نفسك. يلا نفكر مع بعض. ممكن اكيد بسبب نزيف يا دكتور، او حد مثلا الحديد بتاعه قل، او مثلا حصل تكسير في خلايا الدم دي مثلا بسبب الامراض بتاعت الجهاز المناعي اللي هو اتجنن فجأة كده. وممكن كمان ان لو حد اخد دواء خصوصا الصلفة. انا كنت فاكرة انه هو كان في حالة الفافيزم اللي هو انيميا الفول، ان الصلفة لما بتتاخد كدواء ممكن تكسر خلايا الدم بتاعتنا اللي هي الحمراء، وكمان ممكن تعمل ان هي تقلل الكاونت بتاعها. برافو عليكي والله. طب انا عندي كمان حته ليكي، ايه رايك لو كانت امراض وراثيه كمان؟ ممكن تلاقي خلايا الدم الحمراء بتقل او قله بسبب ان ده مرض وراثي. ايوه فعلا يا دكتور معاكي حق. لا وكمان انا كنت فاكره ان انا واخده في توكسيكولوجي ان لو حد حصل له تسمم بسبب الليد ده بيقلل الريد بلاد سيلز، وكمان ممكن يكون سبب نقص الحمض الفوليك او الفوليك اسيد او فيتامين بي 12. شطوره. طب وكمان حكايه نقل الدم دي تعرفي عنها حاجه؟ ايوه طبعا يا دكتور، انا فاكره انه لو حصل ميس ماتشنج مع توصيل الدم لحد مثلا، او حد اتبرع لحد من غير ما نعرف العينه او الفصيله دي، بيحصل ميس ماتشنج، ممكن خلايا الدم دي تكسر خلايا الدم الحمراء الموجوده، او ان حصل ار اتش انكومباتيبيليتيز. وكمان يا ستي لو حصل عدوى زي الملاريا بالظبط. يا كل دي اسباب، ده احنا بقى لو قعدنا نعد فيها من هنا لبكره مش هنخلص. كتير كتير قوي. ايوه طبعا، امال انت مفكره ايه؟ تعالي بقى ما اقولك، بما انك طلعتي شطوره كده، ممكن تقولي لي النورمال فاليو بتاعت الهيموجلوبين نسبته كده قد ايه؟ ايوه طبعا انا فاكره ان هو كان في الميل من 14 ل 18 جرام بر ديسيليتر، وكان في الفيميل من 12 ل 16 جرام بر ديسيليتر. شطوره. وكمان خدي المعلومه دي من عندي، طبعا لو قل نسبه الهيموجلوبين عن 2 جرام او اكتر عن النورمال فاليو ده بيبقى انيميا. ايوه صح يا دكتور. لكن يا دكتور حضرتك ذكرتي حاجه في الاول كده غريبه، انا اول مره اسمع عنها، هي الاتش سي تي. الا ايه دي؟ ايوه يا ستي، انا قلتها في الاول. دي يا ستي لما بتيجي الاتش سي تي دي لما بنلاقيها في التحليل ده بتديني انديكيشن او طباع عن كميه الدم المكونه لخلايا الدم الحمراء. زي مثلا ما انت عارفه كده ان خلايا الدم بيبقى فيها صفائح دمويه وفيها خلايا دم بيضاء وفيها خلايا دم الحمراء، كلهم موجودين في البلازما. وطبعا انت عارفه ان خلايا الدم الحمراء فيها الهيموجلوبين المسؤول عن نقل الاكسجين في الجسم. وطبعا ان تحليل الاتش سي تي ده زيادته او نقصانه بيديني انطباع ان في جفاف، في اضطرابات في الدم، او حتى ان نخاع العظام بيطلع كميه دم كتير، كميه خلايا دم كتيره جدا لخلايا الدم الحمراء. دي حاجه بنسميها البوليسايسيميا، او حصل امراض في الكليه او اي سرطانات او زي ما قلنا قبل كده. طبعا يا دكتور انا هتكلم عن خلايا الدم البيضاء الوايت بلاد سيلز. زي ما حضرتك عارفه ان دي تبقى موجوده للعدوى، او ان احنا عارفين ان هي مكون اساسي من مكونات الجهاز المناعي. عددها طبيعي هو من 4000 ل 11000 كره دم في كل متر مكعب في الدم. طبعا لو زادت او قلت، لو زادت زي ما احنا عارفين ان بيبقى فيه هنا عدوى او حساسيه جلديه او امراض سرطانيه، دي زيادتها بنسميها اليوكوسايتوزس. برافو. طبعا انت عارفه ان هي لو قلت بنسمي الحاله دي اليوكوسايتوبينيا، بتقل عن 4000 سيل بالسنتيمتر. سببها بيكون حمى معويه او اكيوت فيرال انفكشن زي الانفلونزا كده بالظبط، او متلازمه نقص المناعه المكتسبه اللي هو الايدز، او لو في اي حاله تانية في النخاع اللي احنا بنسميها بقى اللي هي دي خلاص النخاع العظام ما عادش بتطلع اصلا خلايا دم. ده بيبقى بسبب ايه يا ترى؟
اكيد يا دكتور بسبب ان في هنا سيفير توكسيسيتي، او ان حصل مثلا تعرض للجاما او اكس رايز. صح، برافو عليكي. ده كمان خلايا الدم البيضاء دي ليها مكونات كتيره بتبقى موجوده في الكومبليت بلاد كاونت او تحليل صوره الدم الكامله. ان شاء الله هيكون لينا ميعاد وفيلم خاص بيه. طبعا اخر حاجه هنتكلم عنها النهارده يا بنتي هي البليتلتس او الصفائح الدمويه. اوهو يا دكتور، دي ملك التجلط بقى، ودي اللي برنس اللي بيحمينا من النزيف، يعني دي هتقولي لي عليها؟ لا مش هقولك عليها النهارده، كفايه كده. خلينا المره الجايه هنتكلم عنها، وهنتكلم عن الكلوتينج فاكتور، ونضيف لهم كمان البلاد بليتلتس. ايه ده؟ عم عثمان نام. عم عثمان، يا عم عثمان اصحى. ايوه يا زول، تكرمي. نصيحة مني، ما تسيبش عم عثمان نايم الوقت ده كله في الصيدلية لحسن ما تشوفش وشه بعد كده. مقدم البرنامج منصورة العزومي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش الشير والسبسكرايب.